Essentiel comme d'habitude, j'espère que vous allez bien. Ça y est, vous allez. L'essentiel que j'espère que nous allons voir la suite de la vidéo de l'entropie. Voilà, l'entropie delta S. غادي نكملوا l'exercice اللي درته داك النهار نكملوه ان شاء الله. بسم الله. نقرو l'exercice تاعنا وراه stylo. Bismillah. Déterminer la variation d'entropie lorsque 90 grammes MTH de glace Mg 90 grammes à température moins 10 Celsius. هاد الآن كلشي واضح بالك تشوفو هاكك كاي. Se transforme totalement en eau. عاود تي تاع لو تما كانت من الكلاص، تما هادي نقدو نقولو تي 1 وهادي تي 2 25 سلسيوس. علاش قالك كانت كلاص se transforme totalement en eau. صاي الكلاص هذاك داب sous la pression atmosphérique donnée à la chaleur latente de fusion de la glace, Cp de glace, Cph2O, etc. C'est bon. قلنا déterminer la variation d'entropie. خصنا الحاجه الاولى نديرو المخطط تاعنا تاع لا température. كانت عندنا حاجه سهله، كانت عندنا باسكو داخله فيها لا chaleur latente de fusion تاع الكلاص تاعنا. بسم الله عليكم. لا كلاص اللي كان عندنا صهر ولا كي قلنا ولا ما بون. عندنا تي 1 كانت موان 10 سلسيوس، ولات تي 2 ولا نقولوا كي ولا ليكيد. في حاله الليكيد ولا عندنا 25 سلسيوس. غادي نكتبوا الحاله تاعنا هنا. كان عندنا ليكيد وهنا كان عندنا كلاص، دونك كان سوليد. الحاله الفيزيائيه تاعه كان سوليد. ابخي قبل ما باش ينتقل من موان 10 ل 25 يمر على مرحله انه يولي عند تي اللي هي غادي نقولوا لها تي فينال. يفو يمر على 0 سلسيوس في حاله السوليد، وتما تصرى لا chaleur latente de fusion. ميم شوز يكون هي حي الزيرو في الحالة سائلة. تسمى استغلوا كيفاش غادي تصرى العملية. غادي يكون سوليد عند موان 10، غادي يولي يقعد سوليد عند الزيرو، تصرى لا chaleur latente de fusion، يولي ليكيد عند الزيرو، باش تما عاد يقد يمر لل 25. جسبر كو هادي حد الان مفهومه. خاص موان من السوليد الليكيد يفوت على الزيرو، وفي الزيرو كان جون كلاص، كان ان كلاص في الزيرو، وبعد كاين داب ولا مار عاد في الزيرو. جو غادي تصرف فيه لحظات قليله. ليسونسيال نبدو تاعنا قالك خاصهم لا فارياسيون دونتروبي تسمى دلتا اس. كالعاده نكتبو القانون تاعنا دلتا اس. واش هي توجور غادي نكتبها عموما هي ان شغل هذه اللي نوصلوا لها في التمارين تاعنا. هي توجور دلتا اس هي ان سي بي لانتيغرال باسكو دلتا سي با دي دلتا T1 jusqu'à T2 1 sur T dt. هذه الحالة العامة. بصح توجور هذه ماشي في الانتروبي، مام في كي يقول لكم لا كونتيتي د شالور ولا كونتيتي د شالور، وكي نكونوا في هاد الحالة تاع من الكلاص للماء توجور عندنا 3، توجور نفوتوا على 3 باسكو حنايا عندنا لا كونتيتي د شالور. حنا غادي نحسبوا لا كونتيتي د شالور سور تي.
اما لا توجور كي يكون عندنا من الكلاص للماء هاد لا كونتيتي د شالور تنقسم، يكون عندنا 3 منهم. كون معايا دروك غادي ننسو دلتا اس، غادي نروحو لا كونتيتي د شالور. اللي ما شافش لي فيديو دوك نحط لكم بيان سور باش تفهموا تكونوا على علم واش راني ندير. انا نفوتو عند الكيو، تكون عندنا كيو يكون عندنا قلت لكم 3. الاولى غادي تكون ان سي بي تاع الكلاص فوا تي فينال موان تي ان. توجور نديرو الزوجه نقص الاولى. الكلاص هنايا في هاد الحاله صبروا على بالي مكنتش تشوفوا هنايا اللي راه كلاص، ايا هادي نقص هادي. من بعد عندنا هادي كيو عند الكلاص، من بعد عندنا كيو في هاد المرحله نديرو غير ان ال اف سي بون نتحبس ومتخبروش. وعندنا من بعد كيوت في حاله الماء، هادي ما باش يسموها ما نكذبش عليكم. المهم هاد لا بارتي اللي راني نديرها هنايا غير باش تفهموا، هادي باش تفهموا، باش كيما نقولوا فصلتها قبل ما نكملوا التمرين تاعنا. هنايا كيما هادي بصح شاوله عند الماء عندنا ان سي بي تاع الاج دو زو اللي هو الماء تي دو موان تي اف. كون معايا باسكو رانا نفوتو هاك الحاله النهائيه تاع الماء تاعنا كانت عند درجه حراره 25 سلسيوس، قبلها فاتت على الزيرو، تسمى تي دو موان تي اف. هذه حد الان نورمالمون راها مفهومه، اللي ما فهمش يطلع صباح. اي وي كنا دروك هادو هما الكيو، وحنا نعرفوا باللي دلتا اس غادي نعاود نكتبها دي اس هي ديريفي دو كيو سور تي، و دلتا اس اللي هي لونتروبي هي الكيو l'intégral de Q sur T. هاي باسكو مشتقة باش نجيب الأصلية تاعها ندير لها الانتجرال، شغل الانتجرال يقلع رمز الاشتقاق. المهم نكملوا هذيك شغل نعوضوا في هذا بالمراحل 3 اللي راهم عندنا. المهم كيما قلت لكم توجور كي تسمعوا عندنا حاله تاع من الكلاصون للماء عندنا 3 مراحل توجور. بون عندنا دلتا اس هي كيو الاولى على تي، هاو القانون وهاودو لي كيو اللي عندنا. دلتا اس هي كيو الاولى على تي، تسمى كيو كلاص على تي. اي غادي نعوض، غادي ندير ان سي بي دو كلاص تي فينال موان تي ان sur T plus غادي باش تبان لكم Q glace après plus N voilà chaleur latente de fusion sur T. هاد المرحله ما عرفتش كي نسميها لكم الصراحه، مهم الفكره توصل، ما اللي عارف يقول لي. وثالثة في حالة الماء شغل هذه المرحلة الفاصلة ما بين انصهار الثلج إلى ماء. مهم فهموها لسوسي تفهموها وصاي تحسوش تدخلوا في التنطيق. كنا عندنا ان فوا سي بي اش دو زو تي دو موان تي فينال سور تي. فهمتوا دروك هذا علاش درناه باش نعرفوا هادو زوج كيفاش نديرو. باسكو قادر واحد يقول لي هنا تاني نديرو تي فينال موان تي ان، بصح لا هذيك غير تاع الكلاصون. حنايا دروك رانا في الماء كيو تاع الاو كيو تاع الماء. هذه سميناها كيما حنا سميناها ومتخبروش سميناها كيو تاع الماء. صاي حد الان باينه كلشي واضح. دروك نروحو
نديرو الانتيغرال، نديرو كيما نقولوا هادي نزيدو نبسطوها. هادي نسيت مصباح راني نهضر، نسيت باش نقول بلي هاد الكيو هي راها هنايا انا عاده مشتقيناهاش، حنا نسحقوها بهذا الشكل. تما هذيك شغل رانا زايدين لها رمز تاع الاشتقاق، وهنايا رانا دايرين دي اس. ايوا الواحد ينسى خطرات. دروك خاصنا حنا دلتا اس، هي نعاودو نكتبوها بشويه. هي ان هنايا عندنا الثابت ان و سي بي، ياك ان و سي بي ثوابت. الانتيغرال من تي فينال لتي ان تاعش تاع ان، هادي غادي تطلع ان سور تي دي تي. بالك كاين هنا اللي ما فهمش هنايا كيفاش هادي راها ان سي بي تي فينال موان تي ان فوا ان سور تي. هادي ياك ايا هادي هنايا عندنا تولي انتيغرال، وهادي اللي غادي نشتقوها، وهادو ثوابت. هادي غير باش تفهموا المرحله هادي كيفاش ان سي بي دو كلاس هادي بلس هادي معنا ما نشتقو فيها باسكو ماش عندنا مجال تاع لي طومبيراتور تاعنا، دونك تقعد كيما راها بلس هادي غير كيما هادي ان و سي بي ثوابت تاع الاج دو زو. الانتيغرال من تي دو لتي فينال تاعش تاع ان سور تي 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 بيان سور. غادو تكتبوا دي تي على تي، مي هنايا غير باش تبان لكم الاصليه تاعها واش غادي تكون. اصليه واحد على اكس واش هي الان اكس، دونك هنايا الان تي. وكي نديرو الانتيغرال، نديرو الان تي فينال ناقص الان تي ان، ومن خواص الالان انه الناقص يولي على شكل كسر. غادي نديرها مباشره. ثم دلتا اس هي ان سي بي دو كلاس الان تي فينال موان هي موان الان تي ان، دونك تولي لنا كسر زائد هادي اللي تقعد كيما راها زائد ان سي بي داش دو زو الان تي دو موان الان تي فينال اللي تولينا على شكل كسر. دروك نروحو نعاودو نديرو تعويض ربي على تعويض عددي. نحشم يا ربي نحشم اليوم. تعويض عددي تاعنا دلتا اس ان من نجيبوها. شكون شاطر يقول لي ان من نجيبوها؟ معطيات تغلشوا طاونا معطيات طاونا غير هادو. اي سي بون باينه عندنا انك تشوف توجور كي يعطوكم لا ماس وتسحقوا ان توجور قانون نومبر دو مول هو لا ماس سور لا ماس مولير. دونك عندنا لا ماس مولير ما عطاوهالناش في هذا التمرين، ما عطاوهالناش ما يعطوها لنا. صبرا نفيريفي ما عطاوهالناش في التمرين، مي نورمالمون يعطوها لنا. جو سي با، المهم انا غادي نخدم بها باش نكملوا التعويض العددي تاعنا. عندنا 90 اللي شفناها و 18 اللي ما شفناهاش بصح غادي نكملوا بها. في واش نشوفوا السي بي تاع الكلاص اللي طاوها لنا شحال طاونا. وراه سي بي كلاص طاونا 9 كالوري المول في الكلفن، تسمى 9 راني هنايا. الان تي فينال شحال؟ 0 بصح سيلسيوس تردوها لكلفن شنو تولي 273 sur T1 شحال -10 plus 273 هادي باش لي ما فهمش، هادي
هي 0 زائد 273، وهذه ناقص 10 زائد 273. باش كلشي يكون واضح. هذه راني نعاودلكم في الرموز غير باش ما تخلطوش، باسكو على بالي الكتابه راها تولي بزاف، باش ما تخلطوش، باش كي تكتبوا تكونوا فاهمين شكون تكتبوا. اذا راكم تكتبوا بيان سور هاد الجزء كملنا. لا هذه ماشي داخله. قالشكم افاسور وكاع. باش ما تخلطوش. دونك هاد لا بارتي هي اللي سميناها كلاس بلس ان لا ميم شوز 90 على 18 فوالا شالو لا طون دو فيوزيون. شحال عطاو هنا؟ طاو هنا 1440 سور تي اللي هي زيرو، باسكو هنايا استغلوها. ودي المرحله تاعنا، مرحله هنايا راها لا شالو لا طون دو فيوزيون. انا ندورو غير في الزيرو. دونك 0 بلس 273 عاودوا هذه اللي ما لقينا لهاش اسم، بصح على بالي بلي فهمتوني. هذه اللي متعلقه بالالاف زائد انا هنا لا هنايا ان عاود لا ميم شوز 90 على 18 فالو سي بي تاع لاج دو زو طاو هنا 18 الان تي دو شحال 25 بلس 273 سي 298 sur تي فينال اللي هي 0. دونك 273. هذه واش سميناها كيو تاع الماء بلوتو سورتي، باش ما ننسوش سورتي. هذه تاني سورتي. جيسبر كو مفهومه. ما كاني نشوف بلي كتبتي راها فري مخلطه. صاي هذه هنايا لا بارتي هي كيو د لا سورتي، هذه ال اف سورتي ان ال اف، وهذه كيو تاع الماء تاعنا سورتي. دونك غادي بقى لنا غير حسابات غير هادو بالكالكولاتريس. غادي تلقوا نكتبها لكم هنا بالك تبغوا تتحققوا ولا. دلتا اس هي لقيناها 35.9 كالوري. كيما قلت لكم الخطره اللي فاتت، هذه لونتروبي توجور تلقوها بالكالوري. وكاو طيحوا في لو كا تاع اللي تحققوا لا كونستانت دي غاز بارفي، تدو 2 كالوري سور مول فوا كالفين موان 1. نزوق لكم وكاع. جيسبر كو فهمتوا هاد الاخرى اليوم. جيسبر كو راها مفهومه. ماغي كانت شويه مخلطه، تلقى لها غير شويه تركيز. وحاجه اللي تدوها في راسكم اللي نقولها ونعاودها، حاجه اللي تدوها في راسكم ميم تكونوا باغ اكزومبل قالوا لكم حسبوا لي لا كونتيتي د شالور اللي هي كيو، باسكو هنايا عندنا دلتا اس هي لا كونتي لانتيغرال دو لا كونتيتي د شالور سور لا تمبيراتور. كون يقولوا نحسبوا لي غير لا كونتيتي د شالور دو لا رياكسيون اللي صرات لنا. ايوا نكونوا لا رياكسيون تاعنا هي عباره على، صبروا باش تشوفوا، هي عباره على تحول انصهار قطعه ثلج الى ماء، تنصهر تولي ماء. تفكروا توجور بلي عندنا ثلاث مراحل توجور، باسكو كان غلاصون ابري ولا لحق درجه الانعدام اللي هي 0 سلسيوس، ومن بعد ولا ماء. كي نخمو فيها لوجيكمون ايوا تفهموا. والله على بالي تفهموا. المهم ما تنسوش بلي هنايا هذه سي لا ديريفي، باسكو هنا ني دايره دي. شوفوا توجور تشوفوا دي تفكروا بلي معاها ديريفي كتولي دلتا معاها انتيغرال. ليسونسيال جيسبر كو فهمتوا معايا اليوم هاد لا سويت تاع ليكزارسيس باسي. اي على بروشين. اذا ما صبروا قبل ما نكمل ما تقلقوش. اذا كاينين دي كيستيون ولا كش واحد ما فهمش غادي نحط في لا كيقولوا لها هذيك الحيه في الديسكريبسيون. غادي نحط كونت انستغرام حليته بالك اذا لقيت كاين ناس جوغ سون انتريسي غادي نحط فيه دي ملخصات
خاصات bien détaillées. واللي عنده des questions ولا vraiment je suis à votre disposition. حاجة اللي نقدر عليها راني نمدها، وحاجة اللي ما نقدرش عليها الله غالب. l'essentiel تعرفوا في رواحكم et à la prochaine.